الحق يا ايه في ايه؟ سوريا اتحررت. سوريا اتحررت؟ آه. طب انت زعلان ولا فرحان؟ الاتنين بصراحة، زعلان وفرحان. فرحان عشان سوريا اتحررت، وزعلان عشان هيسيبونا ويمشوا. مين هياكلني؟ مش عارف. ده انا فطاري غدايا عشايا ما باكلش غير سوري، من كتر ما باكل سوري مسميني تحت البيت احمد سوريا. ده انا بعشق الشاورما بتاعتهم، بعشق اكلة الفتة. ده قبل ما يمشوا قلت لامي امي تعرفي تعملي التوميه بتاعتهم؟ قالت لي ايه التوميه دي؟ احط التوم في الخلاط يعني؟ قلت لها ايه اللي انت بتقوليه ده يا امي؟ انت عارف ده انا باكل الشاورما من عندهم، اجي اقول له الشاورما بتاعتك جميله قوي، يقول لي تسلم عيونك خيي. خيي؟ اه. ايه خيي دي؟ خيي دي يعني انت عيل خيال بتركب حصينه كتير. ولا سلام بقى لما ينزل لي الفته واكلها اقول له يا عيني الاكل بتاعك جميل، يقول لي حبيبي يا زلمه. زلمه؟ اه. ايه زلمه دي كمان؟ انا مش عارف زلمه دي ايه بالظبط، بس يعني انت زعيم منطقه يعني. يا اسطى والله العظيم زعلان او مش عارف اكل ازاي. انا عايزهم والنبي لو انت ليك كلام معاهم يسيبوا لي حله فته كده برز